عالسلامة la famille، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. مرحبا بكم احباب سيمو فلوجز، مرحبا بالناس الكل، مرحبا بالجزائريين، بالتوانسه، بالمغاربه، بالعالم العربي الكل معنا في فيديو جديد وفي réaction جديده. واليوم يا جماعة باش نهزكم الفيديو باش نعملوا عليه réaction مزيانه على الاخر. في الفيديو نتاع اليوم يا جماعة باش نشوفوا الاستعراض المزيان، الاستعراض العسكري المبهر للجزائر الشقيقة بمناسبة بطبيعة اندلاع الثورة التحرير الجزائرية وكل. باش نشوفوا الاستعراض، باش نشوفوا كيفاش كان، كيفاش الجيش، كيفاش يعني الآلات العسكرية وال matériel المزيان اللي عند الجزائر وكل. باش نشوفوا في الفيديو هذايا، في الاستعراض هذا باش نشوفوا برشا مدرعات وبرشا صواريخ وبرشا آلات مزيانة على الاخر ومتطوره. وباش نشوفوا زاده كيف التفاعل الجماهير اللي قاعدة تتبع واللي تشاهد يعني في الاستعراض العسكري. donc يا الحباب ما نطولش عليكم الفيديو، نمشيو لل réaction نتاعنا، نشوفوا مع بعضنا الفيديو. خليكم تتبعوا، ما تنساوش بالطبيعة الاشتراك، اشتراك، اعمل نشر، اعمل like، اعمل كل شيء. donc خليك تتبعوا معنا الفيديو للاخر وشوفوا معنا الاستعراض المزيان هذايا بمناسبة الثوره، ثورة التحرير بالطبيعه. وهذا هو الفيديو متاعنا اللي باش نعملوا عليه réaction كما تشوفوا من قناة خونا محمد مغلاوي، هو صاحب الاصلي للفيديو هذا، واحنا باش نعملوا عليه ال réaction. كما تشوفوا في العنوان: الاستعراض العسكري، لحظة مرور مدرعات، صواريخ وغيرها من الاسلحة المتطورة مع تفاعل كبير للجمهور. donc نشوفوا مع بعضنا الفيديو هذا ونعملوا عليه réaction، ونشوفوا كيفاش المدرعات، ونشوفوا كيفاش الاستعراض المزيان هذايا، ونشوفوا ردة الجمهور اللي قاعد يتبع. donc نمشيو للفيديو متاعنا، نكبروا الشاشة ونبدأ. واو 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 واو، شنو هو هذا يا الجزائر؟ شنو هو هذا يا الجزائر؟ هذوما المدرعات، هذوما الدبابات اللي قاعدين نشوفوا فيهم. شوفوا الاستعراض، ما نعرفش انا منطقة الحقيقة بالضبط عملوا الاستعراض، لكن شوفوا المنطقة مزيانة على الاخر بحضور جماهيري كبير. علم الجزائر في الدبابة الأولى المدرعة. واو، donc كيما تعرفوا الاستعراض هذايا بخصوص يعني ثورة التحرير الجزائرية يعني. donc هذايا علاش موجود بحضور عديد الرؤساء بالطبيعة، منهم الرئيس التونسي قيس سعيد موجود. و استعراض مبهر. 1 2 3 viva l'Algérie. استعراض هايل صراحة، نزلنا باش نشوفو برشا حاجات. donc هذا الاستعراض الأول بداوه بالدبابات والأسلحة. من المعروف على الجزائر، أنا في بالي عندك الجزائر ومصر في البلدان العربية من أقوى الجيوش، الجزائر ومصر. donc هذايا اللي نعرف معناها، فهمتني؟ donc من أقوى الجيوش العربية يعني. شوفوا ما شاء الله حضور جماهيري كبير، حضور كبير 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 جدا. شوفوا كيفاش الناس الكل موجودة تصور، والزي الرسمي من على الشرطة هذيك normalement، لكن الزي الرسمي الدرك، ممكن الدرك الزي الرسمي بتاعه، الدبابات اللي قاعدين نشوفوا فيها توا. مازلنا برشا باش نشوفوا مدرعات، صواريخ، آليات الحرب الكل معناها، آليات الجيش الكل الموجودة معناها، المعدات الجزائرية. واو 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 واو، شوفوا كيفاش الدخان، الدنيا ولات كلها دخان بالطبيعة معناها، كل من خارجين من الدبابات. الدنيا كلها ولات دخان. مازالوا استعراض كبير، استعراض عالم يحكيو عليه. روعة، دبابات، مدرعات. هذوما برشا مدرعات، برشا مدرعات. خليكم تتابعوا، ما تنساوش يا جماعة الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، تفعيل الجرس وال like ال like ال like ال like، ما تنساوش زاد هذيك كل وانشروا القناة بالبداية. donc نتعداو الاعلان، نتعداو الاعلان هذايا، لحظات نتعداو الاعلان هذايا. تخطي ونرجعو على رواحنا. donc شوفوا نوعية أخرى هذوما نتاع مدرعات، نوعية أخرى من المدرعات هذوما اللي شفناهم الأولانيين الدبابات، هذوما مدرعات. donc كل وحدة عندها بالطبيعة الوظيفة نتاعها. هذوما المدرعات الكل. إذا كان تعرفوا الساحة هذيا شنو يا خواتنا الجزائريين، donc اكتبولنا في التعليقات شنو الساحة اللي عملوا فيها الاستعراض العسكري المزيان هذايا. donc اكتبوا لنا في التعليقات شو تسمى الساحة هذايا، ناخذوا فكرة. استعراض عندهم matériel مزيان وقوي بالكدا، matériel متطور، matériel كيما نشوفوا فيه يعني معدات حربية وعسكرية متطورة، مدرعات، دبابات مزيانين. شوفوا كيفاش الناس الكل معبية معبية معبية. شوفوا هذوما مدرعات اخرين زاد تويكا، هذوما نشوفوا فيهم مدرعات اخرين نوع اخر. تو هذوما الثالثين اللي قاعد نشوف فيهم في الفيديو، شفنا دبابات، مدرعات ومدرعات اخرين من نوع اخر. donc كل واحدة كما قلت لكم عندها الوظائف نتاعها وعندها التقنيات نتاعها وعندها كل شيء يخصها، يعني مختلف على المعدة الاخرى، يعني المدرعة الاخرى. واو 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 واو. donc نشوفوا توا معدات اخرين، معدات اخرين يتمثلوا في هذوما سيارات، هذوك سيارات وشاحنات، سيارات وشاحنات. donc هذوما اللي نشوفوا فيهم كيف كيف فما مدرعات وراهم، يعني عندهم كمية متاع معدات مختلفة، يعني شاحنات، مدرعات، دبابات، هما طائرات. انا شفت فما فيديو متاع طيار محترف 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 طريقة رهيبة يا جماعة، كيفاش بالحق عمل لقطة احترافية، ما نجمش كان نعرفش تعرضني في الفيديو هذايا ولا ان شاء الله في فيديو اخر نوريه لكم. بالحق لقطة احترافية بالطيارة النفاثة، يعني ماهيش حاجة سهلة الجملة. معدات اخرين من تالي، ما استعراض كبير طويل مش عادي، يعني تقريبا الاستعراض قريب اكثر ساعة ولا اقل من ساعة، اقل من ساعة استعرضوا فيه كل شيء، المعدات الموجودة نتاع المعدات العسكرية يعني. donc هذوما نوع اخر من المدرعات، الشاحنات هذوما كله. نقص هذا الاشهار، الاشهار نتعداو كالعادة، تخطي. هنا وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم الاستعراض اللي شفناه مع بعضنا وعملنا عليه réaction. كما شفتوا المعدات المزيانة، المعدات العسكرية الجزائرية المتطورة من صواريخ، الدبابات، المدرعات وكل. donc شفتوا بالحق روعة روعة، وكيفاش تفاعلوا الجماهير مع الاستعراض هذايا. ان شاء الله يا رب يكون عجبكم الفيديو هذايا وعجبتكم ردة الفعل، وشفتوا مع بعضنا ومعايا الفيديو والاستعراض الجزائري هذايا. donc ان شاء الله ما تبخلوش علينا بالطبيعة بالاشتراك في القناة ونشر القناة وتفعيل الجرس بالطبيعة وكل like. merci، نشوفكم في فيديو جديد، bye.